ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي سراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. واش قالوا لك؟ شكون هادوما déjà؟ من وقتاش يسرقوا لنا matériel تاع la plomberie؟ Matériel haut de gamme مع des chaudières، دراهم كبار في اللعب خو. تسمى le transporteur يتحمل المسؤولية، زبير هو اللي يخلصهم. عنده ما يخلص، صرات هذا اللي ضربنا ما بيش السلعة، هذا بيحبس لنا ال chantier. شكون هدايا؟ على باليش. فارس. عزيزه. على بالي شكون دارها. شكون؟ شكون هدايا؟ انت راك هنا؟ راني هنا، وين حبيتيني نروح؟ عند باباك تتفاهم عليا معاه. إيه علاش راكي تهضري هكا؟ واش درت لك؟ واش درت لي؟ على بالك هذاك باباك واش دار؟ عزيزه خلينا في المشكل تاعنا دوك. لا لا فارس، خليه يفهم يماه واش راهي تعاني. باباك بعث لي l'huissier de justice مع صباح يهددني بلا شك. يهددك؟ واش يهددك بلا شك؟ واش هاد الحكاية هادي يما؟ راك تشوف راه يتمسخر بيا او داير روحو ما على بالوش. والله ما على بالي واش راكي تهضري. سي باباك داير لي chantage، يا نخلص الدراهم اللي عم يسالهم لي يا نروح نخطب لك هذيك اللفعه. قال لك تروحي تخطبي لي اسيا؟ مهدي دار لي chantage، ما رانيش راضية ولو كان نعرف. عزيزه عاودي لي بك واش قال لك، ما فهمتش. قال لي تجي تخطبي المهدي ونسمح لك في الدراهم. صح. راك تشوف او يضحك. Bien sûr كي باباك بعد ما كبرتك وتعبت عليك وشقيت على الاخر، انت واش درت؟ حبطت ليني في الارض. عزيزه هذا ماشي كاع وقت الزكاره. المهم راكي راح تخطبيها لي الطفلة. حتى ولو كان نجي معاك عمري ولا نكون قابله ولا راضية بهذا الزواج، يا هي يا انا في هذه الدار. اسمحوا لي انا لازم نروح. عييت فارس، عييت. عييت. دوك نصيبو حل. أقرأ لهم سلامي وارد منهم جواب، وأحبابي فارقوني عنهم بكت عيون، ما كانوا يعرفوني وانسوا مودتي، ما كانوا يعرفوني ونكروا عشرتي. مرحبا بك. عايشك لاباس. احنا قلنا جاكوار طاح وراح. الرابع خويا، احنا نميلو لا ما نطيحوش. والله ما تبدلت، الصرف ديما كاين. الوقت اللي ما كاش. تفضل. الحباب. السلام عليكم. على سلامتك. والله توحشتكم، توحشت القعدات، توحشت خويا المكسيكي. حتى انا توحشناك. فارس كان يدي عليكم 40%، هكذا انا نهبطها لكم ل 30. تما تبروبوزي لنا 10%. سي جاكوار قدرك عالي وحنا سامعين عليك غير الخير. انا خالي كان معك في بوهدمه وحكى لي عليك بزاف، بصح كاينه حاجة. فارس الحق وقف معنا راجل، ما نقدرش ندير معاه العيب على 10%. شكون خالك؟ منير، منير تاع la cité. المونشو. هو المونشو. حبيبي هذاك سلم عليه. يبلغ ان شاء الله. هو 20% تربح العيب الفارس. 20؟ 20% الغالي ونربح له العيب. تعجبني. انا كونفيرميت بلي منير خالك صح. واش قلتوا رجال؟ وقت نبداو جاكوار. اما لا بدينا. وليد الزين على ما جاش؟ على خاطر ما على بالوش بلي رانا مجتمعين. قاعدة تاع معاليم هذه، هو يخدم عندي كيما باباه. وكيفاش نديرو؟ toujours مع مهدي ورضا. انا وصلنا لها كامل، تنحيو النوامر تاع مهدي ورضا، ومن اليوم ما بقى حتى واحد يعيط لهم، ومن اليوم تعيطوا لحمزة، هو يدبر راسه كيف يجمع السلعة ويوصلكم درامكم. بقات حاجة وحدة، les garanties. لو كان يطيح الجاكوار واش نديرو؟ هادي هي. على بالك كل مرة هبط فيها الجاكوار هبط خاطر القراب اللي خانوه. ونفكرك سليمان خليل والليستة طويلة. سمى المرة هذه ما كاين حتى ضمان. يطيح الجاكوار طيحو كامل، والقاعدة الزينة هذه نقعدوها كامل كيف كيف في الضيق. سي جاكوار راك تهدد فينا؟ لا لا مانيش نهدد، راني نحدد في المهام. راكم ربحتوا 20% زيادة. الجاكوار يحمي لكم دراهمكم وانتوما تحميوا الجاكوار. ما دام الجاكوار واقف راكم رابحين. يطيح الجاكوار طيحوا كامل. تعجبني الجاكوار كي تجيبها من الاخر. ما نصعبوها شوية، سهلة. ديروا النية والباقي عليا. ان شاء الله. انا نمشي، عندي التزامات، انتوما ريحوا. السبع راهو متهلي، دوك يجيب لكم ال dessert وانا نكبركم في الفايدة وانتوما تتمتعوا. ماشي بالعاني هند، ما كنتش حاب نتنرفا، ما كاش على بالي بلي كنتي مع صحاباتك، انتي تانيك هذيك هدا هذيك. واش حبيتني ندير؟ نبدا نولول؟ خلاص خلاص، ما كان والو، ربي يسهل. خلاص coupez ومن بعد نهضر. رضاك هنا. coupez coupez، هيا صح. واش خو؟ ça va، بقى نحكي لك ما تامنش عقلك، بابا vrai واعر. واش دار؟ باليش واحد الحكاية تاع دراهم يساليمه، دراهم كبار، حكاية تاع الشاك ولا ما على باليش، وقال لها عندك حاجة من الزوج، يا تروحي تخطبي اسيا المهدي يا ترجعي الدراهم كامل. انت عجبك الحال normal. وعلاش ما يعجبنيش الحال؟ اسمعك تهضر على يما. بصح انا واش درت؟ هو لو داير la chantage انا خاطيني. عباك des fois تحيرني على بالك، on dirait pas انا وياك خرجنا من كرش وحده. تحب الصح؟ انا والله غير عجبني الحال، بابا ما عندوش marche arrière. واش راهي يما؟ Imaginez. وفارس مازالو قاعد معاه؟ مازالو قاعد تما كيما انت قاعد لهنا من المقبل في التليفون. اسمع ريح ما تشرب. هيا ما تزعفش رضا. رضا طفى التليفون. عاودي له، وقيلا ال réseau برك. ماشي ال réseau، كنت نعيط له كان يكوبي من بعد طفى، ماهوش حاب يهضر معايا. هذا كاع كي لقاني occupée كنت نهضر مع رضا. دوك يبدا يتوسوس تاني. رضا toujours يجي في ال mauvais moment. سمعتك تهضري معاه، واش يسحق عندك؟ شكون رضا؟ كنت عارفيه رضا لا، بصح يبان لي ما يحبش فؤاد بزاف، شحال يزيد عليها. هند انتي بنتي، انا اللي ربيتك، على بالكي بكل شيء، ديري روحك نيه. على بالي دادا، بصح معليش خليني على نيتي خير. Déjà انا يهمني فؤاد. مادام ولد عزيزه وراك، المشكل رايح ويكبر، وفؤاد راجل، والراجل ما يحب حتى واحد يدور له بالمراة اللي يحبها. بصح ما كاين والو. هند هند بنتي، ما على باليش من الحياة ولا من الممات، نحبك تبعدي على ولاد عزيزة على قد ما تقدري. بصح علاه دادا فاميلتي؟ مانيش راح نتهنى عليك انت وفارس مادام ولاد عزيزة ديما وراكم. بصح عزيزة ما شفت منها غير الخير دادا، زيد تبان لي هي تحبني فيكم كاع. عزيزة برك. لا لا دادا انتي يا ماما ماشي كيف كيف، ما تقارنيش روحك بيها، انتي الحب كله. وفؤاد كيف نديرو؟ قلقيش روحك، بفرج ربي. شاء الله كان يما. صباح الخير حمزة. مليح، خليهم يصيروا. هيا خلاص، المهم وجدوا روحكم، d'accord؟ هيا OK. الأولاد العبوا خفيف والهضرة قليلة، والكود ما تنساواش، livraison express، l'aller على l'autoroute وال retour على الحومات. OK؟ كل واحد فيكم راح تتبعوا كروسه، وين تكونوا تكون معاكم. اللي يطيح، اللي ينحكم، اللي تصرى له اي حاجة واش يدير؟ على باليش ما شفتو خاطيني. هيا الله يسهل. Bonjour دادا. صباح الخير يا العزيزة. كيفاه؟ راكي حاطة اليوم. دادا خلاص، واحد ما يزيد يدير لي la pression، واحد ما يزيد يلعب ليها ال moral، ولات هي نتاع بكري. وين راكي رايحة؟ ياك على بالك بلي درت projet وحدي دادا، نروح نشوف ال financement ولا كش ما كاين. تعيلي. ان شاء الله ربي يفرج عليك. امين. اي باش ما ننساش هادو خلاهم لك فارس. هاكي احكمي. كنت مسخروا بيا دادا، ما كيش فايقه. او يدل فيا، او يدل فيا دادا، راكي ساكته. هو حب المشاكل، راح نديروا مشاكل دادا، راني spécialiste في المشاكل. هند. هند، قلت لك البيرو قفلو فارس، زاد ما تخبطي في الباب. اعطيني المفتاح. ما عنديش مفتاح، قلت لكم عند فارس. بيرو تاع باب، اعطيني المفتاح. ما عنديش المفتاح. هند، شوفي دادا، انا عمري لا حسيت روحي يتيمة معاك. انتي اختي، انتي يما، انتي كلشي. حلفي لي براسي وبقى لي عزيز عليك بلي ما عندكش المفتاح. هند، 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 حلي الباب. هند، استغفر الله. هاك المفتاح، وهادو مديهم الفارس، قول لهم عطاتهم لك هند مصروف. نحبك دادا. شوف مليح هادي ميت، شوف كلشي. غير الخير خالين، واش صرا؟ صرا اللي كنا باغيينه. جاكوار خرج البطحه، خاصنا نصيدوه. خليل هضر معايا direct، انا والمعاني ما نتفاهموش بزاف. parce que مازالك صغير، تيري على القراعي بالحجر. كنا نجوزو في الوقت برك. جوز الوقت، ضحكوا القصرة مع رجالك غادي يجيبوا لك رجليك قدامك على بالك. هادو خاوتي، هادوما ماشي رجال ديالي. خاوتك، الله يدوم عشرتكم. حفظك. جاكوار البارح دار اللمة مع الجماعة باش يردهم يخدموا معاه، يدوبليو فارس ويولي هو اللي يبلونشي لهم. كيفاش يبلونشي لهم؟ هادي حاجة ما تخصكش. دير في بالك بلي جاكوار من غدوه غادي يبدا يخدم الطريق، يلم الذهب المسروق ويبعته في بوطي للطاليان. D'accord، المطلوب نتبعوه ونطاكيوه في الطريق. جاكوار ما يديبلاسيش، وماشي حنا اللي نطاكيوه. الناس اللي راهم حاطين ذهبهم عنده، كي يروح الذهب غادي يدوروا عليه ويهنيونا منه. بصح كي يتسرق ذهب باينة هو خاطئ، جماعة ماشي نيه. وكي يلقاو الذهب عنده في الدار. فهمتك. وحنا كيفاش نعرفوا الطريق اللي حيروح منها؟ هذيك سهلة عليا. فارس كان عنده obligé باش يخدم معاه، هو اللي غادي يجيب لنا الطريق ولا date. وانا واش مطلوب مني دوك؟ المطلوب منك انت تطلع لنا équipe صحيحه نتاع رجال ماشي دراري، maximum تاع رجال، ما تخممش في الدراهم. خليك واجد، اي وقت نجم نعيط لك. حبيت نسقسيك، علاه لك هذا كاع تخسر في الدراهم والوقت في حكاية ما حتجيب لك والو؟ اسمعني مليح وليدو، في الدنيا كاين صوالح كيسواو اكثر من الدراهم. الدار والنار اللي تحرق في قلبك ليل ونهار بسبة واحد بريزاك حياتك، هو عايش حياتك كي اللي ما صرا والو، يتمتع. فهمتني؟ أني معك. زين روحك. صح. مرحبا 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 بالعاقل ولد العاقل. كنت قادر نجي وحدي، على عليك البروتوكول هذا كامل. على خاطر عندي ليك surprise. عنده الحق الزين الله يرحمه. بالاك فارس هذه ماهيش لعبه، وانا لحقنا عليها. هذا وين فهمت كلامه مليح. زين الله يرحمه كان أكتر واحد نحب نلعب أنا وياه. خسارة اللعبة تاعنا تقصت وين بدات تحلى، ما تمتعناش كيما يلزم. خلينا في المفيد. على بالي علاش راني هنا، على بالي بلي تلاقيت جماعة البارح وحكيتو مليح. مليح مالا راك واجد باش تلعب. أروح. هادو دراهم الجماعة، ترفدهم دخلهم في ال système تاعك. ذهب قريب يلحق، راني من بعد نعيط لك نقول لك وقتها نجيبوه. يروح يرجع تخرج منها، وباينة نعطي لك المصروفة تاعك. محال، هذه somme كبيرة jamais خدمناها. شوف هذه لازم نقسمها على شحال من مرة، ما تروحش ضربة واحدة. لا لا، هاتوا على مرة وراح يكون هكذا كل مرة. أنا تفاهمت مع الجماعة وطيحت لهم 20%، وراك على بالك كي ينقص ال pourcentage تزيد la quantité. Impossible، أني نقول لك هكذا c'est risqué. كون يشدونا كيفاش؟ انت اللي تتشد، وال risque فيها ما راناش نخدمو بالعسل. فارس على بالي بلي تقدر لها، خدم راسك، ما راكش وليد الزين في باطل وراك محتاج دراهم. راني ندير هذا الشيء كامل على جالك باش تعاود ترفد روحك. ودوك نروح نشوفو ال cadeau surprise تاعك. حمزة. تبعني. هاي السلعة اللي سرقوها لك البارح حاجة ما تخص، دوك يوصلهم لك وين تحب. اليوم راك تحت حمايتي، التم ال comptabilité وخلي ال terrain اللي مواليه. اش رايك لو كان نرفد الدراهم هادو اللي راهم هنا كاع ونروح ن disparaît، ما تزيدش تسابني. على بالي ما راكش راح دير حاجة اللي تغضبني عليك. حمزة الله. شي هذا؟ فارس على ركز هاد الثقل كامل، واقيلا نسيت واش قالك الطبيب، ما تتعبش روحك. معليش دادا معليش، ماشي هادو اللي تعبوا. بصح تعوش هاد الكعبات. أمانة تاع الناس هذا ما كان. واش من أمانة فارس؟ أمانة دراهم، منيش بالدراهم. دادا روحي ترتاحي، خليني شوية نريح وحدي، مازالت عندي خدمة بزاف. معليش فارس، ربي يقدرك، بصح normalement راك عايش حياتك، راك متزوج وعندك وليدات في كتافك. دي كون جينا عايشين في دار normal مع عباد normal بالك. عندي هضره معاك. قولي دادا راني نسمع. بصح ما تقلقش مني. هضري دادا، هكذا اللي راح نبدا نقلق. هند كان خاصها مصروف وانا عطيت لها من الدراهم اللي عطيتهم لي. ايه ومن بعد على ما كفاوهاش تاني حبت تزيد. لا دخلت للبيرو ودات الدراهم. كيفاش دخلت للبيرو؟ منين جاها المفتاح؟ انا اللي عطيت لها المفتاح. علاش يا دادا علاش؟ يا قلت لك هذه بلاصتي، واحد ما نحبو يدخل هنا للبيرو يبقى مغلوق. معليش فارس ما تقلقش، بصح كي تجي هند ما تقول لها والو. معليش دادا معليش، روحي خليني وحدي. يا اخي ما تقول لها والو. À mon avis نصبروا شوية، ما نخرجوش l'information دوكا. عليه نصبر، عندي كارطه نلعبها. بصح لازم نصبروا باش نريكوبيريو دراهمنا. لو كانت تفضح الحكاية ils vont déclarer faillite وما يخلصوا حتى واحد، la banque حتدي كلش. معليش في الدراهم، مشكلتي ماهيش في الدراهم، انا اللي يهمني l'information تخرج ونضرهم maximum. هي في les réseaux مليحة بصح ما تندارش، c'est interdit. والحل؟ Normalement عندي الحل. درت des recherches ولقيت un groupe de personnes اللي شراو من عندهم، وكاع les commentaires يريكلاميو على le retard. لو كان نحطوا هاد l'information في le groupe وهما يدبروا راسهم بها. خلاص ما نخرجوها قبل الخميس. الخميس ماشي الخطبة تاع مهدي. ورا المشكل، الفرحة تاعنا تولي فرحتين. سي فريد حبيت نسقسيك، واش كاين بينك وبينهم؟ واش داروا لك؟ تعرفيش خير، عيطي لي ولاد قول له باباكم يحتاجكم. ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا راه. حياتك وهناك.